الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. أيها الأصدقاء الأعزاء، المساواة معناها العدالة والتسوية بين الناس، ولكن فيها معاني كثيرة ولها مفهوم موسع. إن عمل بها أي شخص تكون نتائجها بعيدة وتكون وسيلة لفائدة كثيرة من الناس بدون أي تفريق. ولكن يا للأسف خرجت اليوم العدالة من حياة الإنسان، فنتيجة لذلك نشأت فيهم منكرات وشاءت فوائد كثيرة متنوعة، وحدثت فيهم عصبية قبلية وتفرقة عائلية مثل العالي والسافل والغني والفقير والشريف والوزير والعزة والذلة. أيها الحاذرون، إن من أمر الإنسان اليوم أنه يعتبر نفسه أعلى أفضل من الآخرين بناء على المال والثروة والعزة والعزمة والقبيلة والأسرة والوطن والبلاد وغيرها، تاركا الكتاب والسنة ونابذا وراء ظهره، ويريد أن يحمد بسلطته وقوته وقبيلته وأسرته وسيته وسيطرته ويسلم الناس تفوقه وعزمه، وهو غافل عن حقيقه وجاهل عن التعاليم الإسلامية، مع أن الله ذكرها في كتابه في مواضع كثيرة نحو: إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج وخلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب ولكنه مع ذلك يتكبر في الأرض ويتجبر. أيها الحاذرون، وقد أشار الدكتور العلامة محمد إقبال إلى هذه للمساواة في أبياته: إن حان وقت الصلاة في ساعة الحرب في عين المعركة وصلى المسلمون مولين وجوههم شطر الكعبة وسجدوا لله وخضعوا رؤوسهم إليه، وقام محمود وأياز في صف واحد وابتلع الصف الواحد الفرق بين الحاكم والمحكوم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.